Berlin. Sit. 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 Stay. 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 Come on. Good boy. جيعان جيعان جيعان، بطبخ له بطبخ له. اليوم جايب له، لا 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 لا, لا، السيارة تمشخها، يرحم امك. جايب له دجاج، نبي نطبخ له اليوم. برلين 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 يا مجنون. Stay, stay, good boy, stay. تبون الصدق؟ الاجواء ثلج عندنا في الحسا اليوم، مرة برد حيل. اتوقع انه اكثر من الرياض، لاني مرات اروح الرياض واجي الحسا، الحسا ابرد بشكل كبير. لكن الفروه ذي قسما بالله درجه حرارتها صيف، تعرف صيف صيف. كثير كثير ناس تسالني، واقربها قبل شوي كنت في المطعم قاعد افطر، كثير ناس تسالني متى بينزل الفرو، نبغى نحجز، نبغى نسوي، نبغى نفعل. انا يا حبايبي لازم تفهمون اني اسحب كل الكمية اللي عند المورد، تخيلوا اسحب كل الكمية واجيبها وفي اقل من نص ساعة تخلص، ما شاء الله عليكم. لكن هالمرة هذه قلت له يا حبيبي وفر لي الكمية اللي انا ابغاها، ابغى كمية كبيرة، وقال لي ابشر من عيوني، وانا انتظره. ما ادري متى بتخلص، يبي لها اسبوع، اسبوع ونص، انا ما ادري. لا وصلت جيتكم دقيت لكم تحية وقلت لكم نزلت. الله يا برلين، الله الله الله، بتجيك طبخه ولا اروق. ايش حاب البهارات؟ اول شيء sit يا حبيبي، sit، انزل انزل، sit، يلا down boy. ايش تبين احط لك بهارات؟ ملح؟ تبي ملح؟ ملح. Good boy, good boy، يلا اجيب لك ملح. Okay يلا، بسم الله عليك. ايش فيك؟ ايش تبي ملح؟ تبي ملح سبع يا okay طيب، ها افتح لسانك، يلا افتح لسانك، يلا هنا هنا، تعال. Good boy, good boy. Sit down، ها up، good boy. هاتك اصبعي. Sit. حارة شوي، تبيها الحين؟ حارة حارة حارة، اصبر. هاك كيفك عاد. Spicy. تدرون متى يكيف؟ إذا جلست أهمز راسه. شوف حاط رجله فوق ومروق. خلينا نوخر عنه. شوف شوف يترك الاكل، ما يبي الاكل. الملح يطرد الجراثيم، فعشان كذا كويس لحيوانك الأليف. Sit, up, good boy. من زمان ما صورنا برلين، مسكين. اساسا من زمان ما طلعته. السبب اني مو جالس اطلعه، sit، انه قاعد يسوي مشاكل ذي الايام. تخيلوا انه كسر الشبك لاكثر من 4 مرات وحاول يهجم على اخوياي، والكلب شرس يعني سبب مصايب. Stay. انا الوحيد اللي ممكن يزبط معي. تخيل انه هجم على واحد من اخوياي و بغى ينتفه، يعني وديناه مستشفى. Good boy. السبب انه هجم على واحد من اخوياي لان خويي ذاك ضربني، تخيلوا ضربني بالغلط، يعني كذا يمزح معي. فجأة الا برلين كسر الشبك وطب عليه وقطعه ملابسه، تخيلوا شقها نصين وهدم فيها اشياء. عموما الحمد لله، يعني السالفة قديمة، صار لها يمكن الحين شهر، وما قلت لكم اياه عشان ما تخافون منه. يعني sit, good boy. طبعا ما نحرمه من الشوربة، نعطيه شوية شوربة. ايش فيك تطل كذا؟ يلا نعطيك شوربة، تعال تعال يلا. حار.